في هذا الفيديو راح أعرفكم على جديد شركة سامسونج، هاتف سامسونج جالاكسي A55. ونبدأ بالتصميم. الجهاز يحمل نفس لغة تصميم الإصدار السابق، بفريم من الألمنيوم مع واجهة أمامية وخلفية من الزجاج المدعم، ووزن 213 جرام. والجهاز يأتي بميزة مقاومة الماء والغبار بمعيار IP67. يمكن غمر الهاتف بالماء لمدة 30 دقيقة دون أي مشاكل. والشاشة هون تعتبر متعة بصرية حرفيا من حيث دقة الألوان وكثافة البكسلات. ومين يقدر ينافس سامسونج في مجال صناعة الشاشات، وهي من نوع سوبر أموليد بدقة Full HD بلس بحجم 6.6 إنش، محمية بطبقة زجاج حماية Corning Gorilla Glass Victus، وتأتي بكثافة بكسلات 393 بكسل في الإنش الواحد، وبسطوع يصل إلى 1000 نت، ومعدل تحديث شاشة 120 هرتز. الشاشة تدعم خاصية Always On Display وميزة HDR10 بلس ودولبي فيجن للمحتوى المدعوم. والبصمة تأتي مدمجة أسفل الشاشة من نوع الأوبتيكال. وننتقل للصوتيات. الهاتف مدعم بسماعتين سبيكر ستيريو يدعم تقنيتي هايرس أوديو ودولبي أثموس. أما الكاميرات فهي نقطة قوة في الجهاز، ولا سيما هو وضع التصوير الليلي. والكاميرات جاءت ثلاثية العدسات بشكل عمودي. العدسة الأساسية تأتي بدقة 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة f1.8، تدعم تركيز التلقائي بيكسل دول أوتو فوكس وتثبيت بصري OIS وإلكتروني EIS. العدسة الثانية ألترا وايد بدقة 12 ميجا بكسل بفتحة عدسة f2.2 بزاوية عرض فول فيو 123 درجة. العدسة الثالثة ماكرو بدقة 5 ميجا بكسل بفتحة عدسة f2.4، وبجانبهم فلاش LED. والكاميرا الأمامية جاءت بدقة 32 ميجا بكسل بفتحة عدسة f2.2. الكاميرات تدعم تصوير بنمط البورتريه والHDR والبانوراما والتصوير الليلي والاحترافي، بالإضافة إلى تصوير مقاطع فيديو بجودة تصل إلى 4K 30 إطار بالثانية وفل HD 60 و30 إطار بالثانية. وفيما يخص الأداء والعتاد الداخلي، الجهاز مزود بمعالج الأحدث من سامسونج، وهو الإكزينوس 1480 8 الأنوية بدقة تصنيع 4 نانومتر بسرعة تردد 2.75 جيجا هرتز مع معالج رسوميات إكليبس 530. أما الذاكرة ومساحة التخزين، الهاتف يأتي بذاكرة عشوائية رام بسعة 8 جيجا بايت أو 12 جيجا بايت، مع نسختين من مساحة التخزين الداخلية بسعة 128 جيجا بايت أو 256 جيجا بايت. ويمكن للمستخدم زيادة مساحة التخزين عن طريق تركيب بطاقات ذاكرة خارجية من نوع مايكرو SD بسعة تصل إلى 512 جيجا بايت. ولما نحكي عن النظام، فالجالكسي A55 يعمل بآخر إصدار من واجهة سامسونج الشهيرة One UI 6.1، والمبنية على نظام الأندرويد 14. ومن ناحية البطارية، الجهاز جاء ببطارية من نوع ليثيوم أيون بسعة 5000 ملي أمبير مع قدرة شحن 25 واط. أما الاتصال والشبكات، فالهاتف يدعم شبكات الجيل الخامس 5G وبلوتوث إصدار 5.3 وواي فاي 6، ومع ميزة NFC وGPS، بالإضافة إلى دعم تركيب شريحتين اتصال سيم كارد. وبالنسبة للألوان والسعر، الهاتف يتوفر بأربعة خيارات من الألوان، هما اللون الأسود واللون الأزرق واللون الأصفر واللون الزهري، وبسعر مفاجئ $480 أمريكي تقريبا لأقل نسخة من الجهاز. بالختام، لا تنسى تدعموني بلايك، تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات لتوصلك فيديوهاتي أول بأول.